الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، في إطار حديثنا عن وسائل تحقيق السلام المجتمعي، ينبغي أن يعلم أن من أهم الأمور التي عني بها شرعنا الشريف وأعطاها الكثير من الاهتمام ثقافة الاختلاف، وهذا لا شك أمر في غاية الأهمية، خصوصا في هذا العصر الذي يموج بالفتن والاختلافات التي أدت إلى التقاتل والتخاصم. ومن هنا كان لابد أن نبين نظرة الإسلام لقضية الاختلاف. فأقول على بركة الله: إن الاختلاف سنة الله عز وجل في خلقه، فالله عز وجل يقول: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. فالله عز وجل خلق الناس مختلفين في الأجناس والألوان واللغات، مختلفين في الأفكار والآراء والمعتقدات. قال تعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. والاختلاف مظهر من مظاهر طلاقة القدرة الإلهية، أوجده الله عز وجل بين البشر ليعطيهم فرصة للتفكر والتدبر وحتى تتنوع الحلول. ولأن الله عز وجل يعلم أن النفس البشرية يمكن ألا تتقبل الاختلاف وتعدد وجهات النظر، فقد وضع له ضوابط حاكمة حتى يثمر ولا يدمر. وأول هذه الضوابط ضرورة احترام الرأي الآخر واتساع الصدر لمناقشته. أخ الإسلام، ينبغي أن تعلم أنه كما أن لك عقلا فلغيرك عقل، وكما أن لك رأيا فلغيرك رأي، وعليه يجب أن تحترم الرأي الآخر مهما كان، وأن يتسع صدرك لمحاورته ومناقشته. وهذا ما علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم لصحابته الكرام. فذات يوم قال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. فانطلق الصحابة، وبينما هم في الطريق حانت صلاة العصر، فاختلفوا، فبعضهم قال: لن نصلي إلا في بني قريظة كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفريق آخر قال: بل نصلي هنا لأن مقصد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما كان الإسراع. والسؤال هنا: عندما اختلف الصحابة هل تخاصموا؟ هل تعاركوا واصطدموا؟ لا، بل احترم كل فريق رأي الفريق الآخر، ولما رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر فأقرهم على ما فعلوا وقبل كلا الرأيين. كذلك إخوة الإسلام، من الضوابط الحاكمة لقضية الاختلاف أن يعلم أن الخلاف في الرأي لا يفسد للود قضية، وهذه نقطة هامة. فالاختلاف قضية فكرية، والمحبة قضية قلبية، فلا يؤثر هذا على ذاك. ولقد قرأنا العديد من النماذج لاختلافات وقعت بين أئمتنا وعلمائنا الكبار ولم يؤثر ذلك على ودهم ومحبتهم. فها هو سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما كان بينه وبين سيدنا زيد بن ثابت الكثير من الاختلافات في المسائل الفقهية، ولكن ذات يوم قدم سيدنا زيد وهو راكب دابته. انظر ماذا فعل سيدنا عبد الله بن عباس رضوان الله عليهم جميعا: إذا به يأخذ بزمام دابة سيدنا زيد ويسحب به الدابة. فقال له سيدنا زيد: لا تفعل يا ابن عم رسول الله. فقال له سيدنا عبد الله بن عباس: هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا. فإذا بسيدنا زيد يطأطئ على يد سيدنا عبد الله بن عباس ويقبلها ويقول: هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا. ألا هكذا فليكن الاختلاف؟ اختلف معي كما شئت
ولكن لا يؤثر ذلك على ودك والمحبة التي بيننا. كذلك من الضوابط الحاكمة لقضية الاختلاف: أظهر رأيك ودافع عنه بقوة الدليل دون أن تجرح في خصمك. وهذه نقطة هامة أخ الإسلام. ليس معنى أن تراعي أدب الاختلاف أن تخنع وألا تظهر رأيك وموقفك، لا، بل دافع عن رأيك وأبرز موقفك ودافع عنه بكل قوة، أقصد قوة الدليل، ولكن دون أن تجرح في خصمك، فهذا ليس من سمت العلماء الكرام. كذلك من أهم الضوابط الحاكمة لقضية الاختلاف ألا تحتكر الحق. لا تحتكر الحق، بمعنى لا تقل إن معي الحق وكلام غيري باطل. يا جماعة الإسلام، هذه آفة خطيرة يعاني منها مجتمعنا الإسلامي اليوم، وتسببت في الكثير من الصدامات قضية احتكار الحق. كم من جماعة اليوم تدعي أنها جماعة الحق وأن مذهبها هو الحق وغيرها على الباطل، وكان نتيجة لذلك أن تفرق المسلمون شيعا وأحزابا، وأدى ذلك إلى الكثير من التقاتل والتخاصم بين المسلمين، وهذا خلاف ما أمرنا به شرعنا الحنيف، وهو خلاف ما كان عليه أئمتنا الكبار وأئمة الفقه العظام. لم يكونوا على هذا الحال أبدا، بل تسمع مثلا الإمام أبا حنيفة النعمان رحمه الله وهو يقول بعد أن يقول رأيه في الفقه، يقول: هذا رأي النعمان بن ثابت وهو أحسن ما قدرت عليه، فمن أتى بما هو أحسن منه فهو أولى بالصواب. واستمع للإمام مالك وهو يقول: إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وكان الإمام الشافعي يقول: رأيي صواب يحتمل الخطأ، ورأي غيري خطأ يحتمل الصواب. هكذا كانوا. ما أحوج المسلمين في هذه الأيام إلى أن يتحدوا وإلى أن يتسع صدر كل واحد لتقبل الرأي الآخر. هذا هو ما يحتاجه المسلمون اليوم، ونسأل الله العلي القدير أن يوفقنا إلى العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.